السلام عليكم. اليوم راح نكمل حكي عن برنسس تاور. المشروع اللي حكينا عنه هو موجود بمارينا. اليوم راح نحكي عن الأشياء التغييرات اللي صارت والتشالنجز اللي المهندسين عملوها، وشو الجديد اللي صار بالمشروع وكيف تغير المشروع. طيب، المشروع دخل بمرحلة اللي هي تيوب ان تيوب سيستم بسبب انه المشروع ضخم، 100 طابق او 107 طابق اذا نحسب البيسمنت هدول. فكان الموضوع انه لازم ندخل بتيوب ان تيوب سيستم. هذا السيستم موجود بالسيفل انجينيرنج. السيستم هذا يعني باختصار بيقوي الستفنس للبناي وبيقوي صلابته يعني للبناي، فبتصير صلبة بتقدر تتحمل قوة الرياح والزلازل بشكل عام. طبعا يعني مثل الاسم على مسمى تيوب ان تيوب، يعني كأنك عم تعمل تيوب كبير اللي هو الاوتر بيريمتر للبناي وجواته في تيوب صغير. فالتيوب الصغير هو الكور وول او الدرج، والتيوب الكبير هو الاعمده والحيطان اللي طالعين، بس هم موصولين ببيم ضخم، فعاملين مثل تيوب جوا تيوب. هذا بيخلي السيستم جدا ستيف جدا قوي. فهاي ميزه. الميزه الثانيه انه كل 23 طابق في شيء اسمه سيرفيس فلور. فلور فاضي ما فيه شيء، بنحط فيه تانك مي عشان نضخ لل 23 طابق اللي فوق. يعني انت ما فيك تضخ مي فجاه من طابق العشرة ولا الجراوند فلور لل100. لازم يكون في عندك بامبس ووتر ستيشنز او ووتر تانكس كل 23 طابق. بس المهندسين استغلوا هالفرصه، استغلوا الفرصه وخلوا السيرفيس فلور هذا يكبروا فيه البيمز ويكبروا في قد ما بيقدروا، حتى يقووا المشروع يخلوه ستيف اكثر ما بيقدروا، لانه ما في اركتكتشرال شيء يضبطنا، هو فاضي، فلور فاضي عباره عن ام بي وما فيه شيء ثاني. فالمهندسين استغلوا الفرصه فعلا، كبروا البيم ديبث وكبروا التيوب ان تيوب سيستم وقتها بس كل 23 طابق. ومع ذلك كان لسه في اشكال. لما نحكي اشكال طبعا انا قصدي بالاشكال انه كان لسه في تشالنجز، يعني لسه الموضوع ما كما ينبغي زي ما بيقولوا، لسه الويند عاملنا تشالنج، لازم نتخلص من الويند. لما نحكي ويند بيفرق كتير لما انت يكون مثلا في بنايات جنب بعض ولما يكون بنايه لحالها بنص الصحراء. الويند بيهيفير بيفرق، وعشان هيك نحن عندنا بنعمل شيء اسمه ويند تانلينج، وبنعمل فيه اشياء تيست وبنعمل اكسبيرمنتس، لان الويند از انبريدكتبل ما فيك تتصوره. انا قصدي يعني بطل التيوب ان تيوب بينفع 100%، بطل يعني حتى هذا السيرفيس فلور بينفع. صار في لازم تدخل شيء ثاني بالهندسه يحل الموضوع. من هون لجأوا الى الشيء اللي هو المميز، اللي هذا اللي انا قلته ما موجود برج خليفه، اللي هو شيء اسمه دامبر، تيوند ليكويد دامبر. والدامبر له انواع، في فيسكس دامبر، وهو واضح انه كيف هو بيهذب الويند او بيمسك اللاترال ديسبيسمنت وعادي بتكون ماشي تمام. او في عندنا مثلا اللي هو التيوند ليكويد دامبر، هو مي، عباره عن تنك مي، بس حنحكي عنه بالتفاصيل بالامور الجاي. طب اجى واحد بيقول لي طب ليه يا مهندس انس منه ما نزيد الستفنس اكثر واكثر؟ يعني من بدايه المشروع اذا احنا عارفين حيكون عندنا مشاكل، نزيد الستفنس. قديش لازم نزيد الستفنس حتى نلغي الدامبر؟ ما بدنا دامبر. بقول لك كان لازم نزيد الستفنس بشكل كتير كبير، لدرجه انه عادي تحط لك فوق ال20,000 متر كيوب اوف كونكريت لتزيد بس الاعمده والفيرتيكال والشير وول وكل هذا لحد ما يعني تحقق المطلوب. طبعا ما فيك تعمل هيك فجأة، في اركتكتشرال حتى ليميتيشنز، في كتير ليميتيشنز. فاحيانا انت ما فيك فجأة تضيف، او عفوا ما فيك تضيف الستفنس، يعني هذا ما هو الحل. ما هو الحل، ما بيناسب حتى جميع الاطراف. بيناسبك هندسيا ممكن، بس ما بيناسب الاركتكت، ما بيناسب المالك. المالك عنده بلوت ليميت ما بيقدر يطلع عنه، في كتير اشياء يعني امور معقده. فكان الحل الوحيد انه يا جماعه لازم نلجا للويند تانلينج. الويند تانلينج هو اكثر شيء بريسايز مهم، انك تعرف شو هو البيهيفير للويند، لانه زي ما قلت الويند از انبريدكتبل. فلما عملوا الويند تانلينج زي ما انا حاطط لكم هلا هذا لبرج خليفه. ما عندي للويند تانلينج البرنسس تاور، بس عشان تتوضح الصوره. فهذا برج خليفه بحطوا له سنسرز بيقيسوا الويند قديش، بيقيسوا كيف على، بحطوا سنسرز على كل مكان، على بيحاولوا يعملوا موديلنج بسكيل معين، مثلا 1 ل 400 1 ل 100، ويكون حقيقي كتير. بس يعملوا هذا التست بيكبروه للواقع ويبلشوا يعملوا ديزاين للدامبرز. المرة الجاي راح نحكي عن التيوند ليكويد دامبر. هذا يعني هو كان الحل الأمثل لحتى يعني يوقف مشكلة الرياح. طيب كيف هو الحل يوقف مشكلة الرياح؟ أقول شوية مي تروح يمين وشمال يعني، أو الدامبر يحل لنا الموضوع؟ هذا اللي حنعرفه إن شاء الله بالمرة الجاي. يعطيكم العافية.